دلوقتي هنتكلم على اول تو ماسلز للانتيريور كومبارتمنت اوف ذا ثاي. طبعا الثاي فيها 3 كومبارتمنت اللي هم انتيريور وميديال وبوستيريور. الانتيريور كومبارتمنت ليها نيرف اسمه فيمورال، الميديال ليها نيرف اسمه اوبتيوريتور، والبوستيريور فيها نيرف اسمه سايتك. الانتيريور كومبارتمنت اوف ذا ثاي فيها 4 عضلات، عضلتين جايين من الابدومين ونازلين يمسكوا في الفيمر، وعضلتين موجودين في الفرونت اوف ذا فيمر. العضلتين اللي جايين من الابدومين واحده جايه من الفرتبرال كولم، انا معيش فيرتبرال كولم دلوقتي بس ده مكانه هيبقى هنا مكان ايدي، اوكي. وواحده جايه من هنا اسمها الياكس، سوس ميجور والياكس. العضلتين دول هينزلوا قدام السوبيرو بوبيكريماس من الابدومين، تحت ليجمنت اسمها انجوينال ليجمنت مكان ايدي هنا، والانجوينال ليجمنت ماسكه من الانتيرو سوبيرو اليك سباين للبيوبيك تيوبركل بالمنظر ده، وفي سبيس تحتها يعدي منها حاجات. فالعضله دي او العضلتين دول جايين الياكس وسوس ميجور يعدوا من تحت الانجوينال ليجمنت ويبقوا فيوزد مع بعض. فالعضلتين دول في الابدومين بيبقوا سيبريت، تو ماسل سيبريت، واحده جايه من السايد اوف ذا فيرتبرال كولم لامبر فيرتبري مينلي، وواحده جايه من الالياك فوسا اسمها الياكس. سوس ميجور دي اللي جايه من الفيرتبري، والياكس اللي جايه من الالياك فوسا اوف ذا هيب. هينزلوا العضلتين دول تحت الانجوينال ليجمنت عشان يروحوا فين؟ للليسر تروكانتر. الليسر تروكانتر اهو، ويمسكوا في الليسر تروكانتر اند 1 انش بيلو، ويسموا الاتحاد بينهم اللي حصل اليوسوس تندون. طيب العضلتين دول نازلين قدام الهيب جوينت، واللي ينزل قدام الهيب جوينت هيعمل ايه؟ يشد الفيمر لقدام كده، يبقى بيعمل فليكشن، ومع الفليكشن هيحصل ميديا روتيشن. اهي العضلتين دول نازلين من فوق كده كده هو قدام السوبيرو بيبيكريماس وتحت الانجوينال ليجمنت عشان ينزلوا هنا في الليسر تروكانتر. طيب انا نازل من قدام الهيب جوينت، فبجيب الليسر تروكانتر لقدام ده كده فليكشن، وكمان بتجيب الفيمر كلها بتلف حوالين خط جاي من الهيد اوف فيمر زي ما شفنا في الفيمر، من الهيد اوف فيمر لغايه الميديال فيمورال كوندايل، الفيمر كلها بتلف حوالين الخط ده. عكس الهيومرس اللي كانت النيك والهيد على لاين واحد مع الشافت، فكانت تلف حوالين نفسها. فلو دي هيومرس وكان النيك والهيد على اللاين مع الشافت، كنت امسك في الليسر تروكانتر اعمل لاترال روتيشن. لا، الاليوسوس عضله قويه بتاخد الفيمر كلها وتلف بيها ميديالي، فتعمل ايه؟ فليكشن ويز ميديال ايه؟ ويز ميديال روتيشن. كمان كده الالياكس خلصت. السوس ميجور ليها اضافه. السوس ميجور واحده يمين واحده شمال من سايدز اوف فيرتبرال كولم، عضله رايحه للليسر تروكانتر في الليمب اليمين وعضله رايحه للليمب الشمال. لما السوس ميجور تشد جسمي او تشد الفيرتبرال كولم لقدام كده، كانها بتقومني من على السرير، وانا نايم على السرير باجي بقوم بيها، وبقوم بعضله هنا اللي هي اللي بيسموها السكس باكس، بس السكس باكس باينه، فاللي بيتمرن بيتاكد ان عضلاته بقت قويه من السكس باكس. جوه بتبقى السوس ميجور قويه برضه، لان التمرين اللي انتوا عارفينه ده لما احط ايدي فوق راسي كده وارجع لورا واقوم كده اهو، انا بشد جسمي على رجليا بعضلتين اساسيتين، ريكتس ابدومينس اللي فيها المربعات ودي مش عليا دلوقتي، لكن من جوه الابدومين في عضله ثانيه اسمها سوس ميجور. يبقى الاكشن اللي زودناه على الاليوسوس بعد ما قلنا ان الاثنين سوس والياكس بيعملوا فليكشن في الساي ويز ميديا روتيشن، كمان السوس بقى هزود عليها انها بتهلب رايزنج فروم ريكامبنت بوزيشن. يعني ايه رايزنج فروم ريكامبنت بوزيشن؟ نايم على ظهري وبقوم، ولو ناحيه واحده السوس ميجور بتشد جسمي على ناحيتها فتعمل لاترال فليكشن، وهو ده الاكشن بتاع الاليوسوس. وشوفكم فيديو تاني عن عضله، اطول عضله في جسم الانسان اسمها سارتوريوس ماسل. اوكي، مع السلامه. دلوقتي هنتكلم على اطول عضله في جسم الانسان. احنا قلنا الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ثاي فيهم 4 عضلات، عضلتين جايين من الابدومين ونازلين الفرونت اوف ذا ثاي، وعضلتين موجودين في الفرونت اوف ذا ثاي. اول واحده فيهم هي السارتوريوس، والسارتوريوس دي هي اطول عضله في جسم الانسان. تعالوا نشوف الاتاتشمنت وبعدين نقول الاكشن بتاعها. العضله دي جايه منين؟ يقول لي هي باديه من هنا. طب هنا ده ايه؟ يقول لي ده الانتيريور سوبيريور إليك سباين، ونفس المكان ده بيدي اتاتشمنت للانجوينال ليجمنت اللي جايه من البيوبيك تيوبركل. انا عندي انجوينال ليجمنت ماسكه كده، والسارتوريوس ماسكه في الانتيريور سوبيريور إليك سباين بيلو انجوينال ليجمنت. تمام؟ تطلع السارتوريوس من هنا وتنزل جراديولي داونورد، وكل شويه ترحل نفسها ميديالي لغايه ما تنزل ميديال للني وتروح تمسك هنا اهو.
في الابر ميديال سايد اوف ذا تيبيا. والابر ميديال سايد اوف ذا تيبيا بيستقبل 3 عضلات، هي دي الموست انتيريور فيهم اللي هي السارتوريوس، وراها عضله ثانيه اسمها جراسيلس ما خدناهاش لسه، ولا السيميتندينوزز، وبيختصروهم بثلاث حروف اس جي اس. الثلاث عضلات دول جايين من 3 اماكن من الهيب بون على مسافات متساويه، فهنلاقي ان من هنا السارتوريوس، من هنا الجراسيلس، ومن ورا هنا السيمي تندينوزس. الثلاث اماكن دول بيشدوا الثلاث عضلات مع بعض، بيشدوا البلفس فوق الفيمر فيثبتوا البلفس على الفيمر. فكل عضله من الثلاثه السارتوريوس والجراسيلس والسيمي تندينوزس هنزود اكشن ان بيعملوا سبورت للهيب جوينت، او بيعملوا ستابيلايزيشن او ستيدي او فيكسيشن، كلهم صح. ستيدي بلفس اوفر فيمر، يعني بيشدوا الهيب بون دي اللي هي جزء من البلفس يشدوها على الابر اند اوف ذا فيمر. وطبعا انتوا عارفين كل ما يخلي العظمتين ان كونتاكت تايت مع بعض كل ده ما يزود الاستابيليتي بتاع الهيب جوينت. تمام؟ بنقولها ازاي؟ it steady او it fix pelvis over femur. الجمله دي هنلاقيها في الاكشن بتاع الثلاث عضلات دول، steady pelvis over femur. طيب هل يا ترى بس السارتوريوس بتعمل الستيدي ده مع الجراسيلس والسيمي تندينوز، ولا ليها كمان اكشن زياده؟ ليها اكشن زياده. بصوا معايا، سارتور يعني ترزي، سارتوريوس العضله اللي بتقعد الترزي في البوزيشن المفضل عنده. والبوزيشن المفضل عنده زمان الترزي قبل المكن والكلام ده كان يحط القماش على رجله. يمكن المنظر ده موجود لو انتوا حبيتوا تشوفوه عند حد اسمه الرفه. الرفه ده بيبقى وظيفه قديمه شويه، بيخيط الجزء اللي اتقطع من اي قماشه، فتلاقيه قاعد كده بالمنظر ده. السارتوريوس هي اللي عملت الاكشن ده. طب تعالوا كده نحلل الاكشن اللي حصل. اوكي، ان هنا في الهيب جوينت في ايه؟ فليكشن، وفي الني جوينت فليكشن. ادي اول حاجه. في الهيب جوينت الساي روتيتس لاترالي، وهنا عشان السارتوريوس بتشد على الميديال اند اوف تيبيا لفوق ميديالي، روتيت ميديالي. طب تعالوا نقول بقى الاثنين اكشن فوق وتحت، وهنزود اكشن على الهيب بعد كده. عند الهيب جوينت فليكشن ولاترال روتيشن، في الني فليكشن وميديال روتيشن. الاكشن الخامس اللي هيزيد هنا اهو في الهيب ابدكشن، هنسميه ايه؟ ابدكشن. وده الاكشن بتاع السارتوريوس. يبقى السارتوريوس بتعمل ايه عند الهيب؟ فليكشن ولاترال روتيشن وابدكشن، وعند الني فليكشن وميديال روتيشن. ونزود بعد الاكشن ده كله ستيدي بلفس اوفر فيمر. الجمله دي هتتقال 3 مرات. كده خلصنا السارتوريوس ماسل، ونشوف فيديو تاني ان شاء الله.